التنفيذي لمؤسسة عامل الخيرية. أهلا بحضرتك. اهلا بحضرتك. عايزين نسأل حضرتك إحساسك إيه في اليوم؟ والحقيقه احساس جميل جدا ان احنا الحمد لله قدمنا خطوات كبيره جدا على طريق التحول الديمقراطي، وان شاء الله بانتهاء المرحله الانتقاليه نأسس لمصر الحديثه، مصر الجديده اللي نعلي فيها دولة القانون. دولة القانون لما يتم إعلائها هي اللي هتحقق العدالة بين الناس وهتحقق العدالة الاجتماعية، وهيبدأ الناس فعلا يشعروا أنهم أصبحوا فعلا بعد الثورة في مصر الجديدة. إيه رأي حضرتك في المشهد السياسي على الساحة؟ الحقيقة المشهد السياسي على الساحة أنا بشوف إن الحقيقة إحنا محتاجين ان احنا ندي فرصه كبيره جدا للممارسه الديمقراطيه، وشايف ان لازم نعمل اداره جيده جدا لفن الحوار ما بين القيادات التنفيذيه وما بين الشباب، حتى يحدث هناك نقاط اتفاق. نقاط الاتفاق ديت هي اللي ممكن نبني عليها، ممكن نصنع رؤى جديده مع اهداف جديده من اجل ان مصر تخرج من النفق المظلم اللي هو بيسيطر عليها الان، سواء كان في المشهد السياسي او في المشهد الاقتصادي. وده كله راجع لان هناك مساحات كبيره جدا من التخوين بين معظم الحركات الثوريه وما بين من هم في منطقه صناعه القرار. وهل حضرتك شايف ان الشعب المصري دلوقتي مؤهل للديمقراطيه؟ انا شايف ان احنا سنه اولى، وسنه اولى ديت مسافه كبيره جدا ما بين القاعده وما بين القمه، لكن بدايه درجه حركه الدوران ده بيدي مؤشر بالامل لبكره. فاحنا نعود على ان السرعه تزيد بحيث ان احنا بدل ما نوصل في 10 سنوات وارد نوصل في 5 سنوات. وايه هي بقى السلبيات اللي حضرتك شفتها موجوده في الشارع المصري؟ هو السلبيه الحقيقه ان انا شايف ان الناس مادام بتؤمن بان احنا عندنا اشياء كثيره يلزم تصويبها وتصحيحها، فيلزم على الناس ان هي يبقى عندها ايجابيه عاليه جدا. لان هي اول ايجابيه تظهر فين؟ بان الناس كلها تتحرك نحو صناديق الانتخاب. ما تطلعش النسبه في اخر اليوم نقول ان في عندي نسبه 70% حضور، لا انا اتمنى ان هي تكون 90%. ليه؟ ده قبل ما تكون فكره تصويت هي رساله لعالم اخر ان هو يحكم على مدى ثقافه هذا الشعب وعلى قدره هذا الشعب في التحول، وده هو امر جدير بالاحترام في ان احنا ننتقل نقله اخرى للامام. السلبيه الثانيه اللي انا شايفها ان الناس للاسف الشديد مفيش ثقافه فن الحوار. ثقافه فن الحوار دي عمليه هامه جدا، ان لازم الناس تتفهم كيف تدير حوار مثمر بناء. مساله الفهم للاشياء واداره الحوار بعد الفهم تصنع ان هناك مساحات للتقابل ممكن ان يتقابل فيها الناس، وده هو اللي ممكن يخلينا نشتغل كويس جدا وتبدا حركه الانتاج تدور والبلد تتقدم وتزول معظم المشكله. حضرتك تتوقع في خلال الفتره الانتقاليه اللي احنا فيها دلوقتي ظهور بعض بوادر العنف، مثلا ناس تعمل عنف تاني او بيحصل ثورات تاني؟ والحقيقه المشهد النهارده بيقول ان هيظل زي بالظبط كده ما يكون في زلزال. الزلزال ده بيبقى له توابع، وارد ان هيحدث فعلا بعض الاضطرابات، لكنها في مجملها اشوفها ان هي في انحسار دائم، وده هو في وقت قريب جدا ان شاء الله هنشوف ان احنا بدأنا نحط رجلنا على الطريق واننا في بدايه مرحله فعلا نحو الانطلاق. استنونا بعد الفاصل، هنطلع فاصل يا استاذ علاء بعد اذنك ونرجع تاني. لماذا؟ لان احنا فتحنا
الباب للناس تتقدم. اللي تقدم الناس نازله تعبر عن ارادتها الحره، هي من وجهه نظرها مين الافضل منها. فاللي ما تقدمش ما يلومش بنفسه، ولازم من العقلانيه لدى الانسان ان هو يحترم الاراده الشعبيه. قد اكون ليها وجهه نظر مختلفه عن الناس، لكن الاجماع الشعبي الكلمه لازم على طول اتقبل هذه الاراده الشعبيه وانزل عندها واندمج مع الاراده الشعبيه، علشان هو ده اللي هيقربنا من اننا نحل مشاكلنا ونستطيع ان نصنع المستقبل. ولكن الكثير يقول ان الانتخابات الرئاسيه 2014 محسومه. برضو قول لا اقف معه كثير. مهما كان يظل في النهايه ان انا بعرض نفسي والناس بتقيم. قد تكون القضيه المحوريه الان في مصر هي قضيه الامن القومي للبلاد، وقد يكون لهذه القضيه اشخاص يمكن ان يقفوا ويؤمنوا الوطن من مخاطر شديده. قد يكون مراحل اخرى تستوجب الاقتصاد. يجب ان نضع الاشياء في حجمها الطبيعيه ونزل الاشياء بميزان يصنع المستقبل للوطن، دون التسرع، دون اتخاذ قرارات مبنيه على الفعل ورد الفعل، لان السياسه هي توازنات في البدايه والنهايه. وهل حضرتك ترى ان عبد الفتاح السيسي او مشير عبد الفتاح السيسي مؤهل لهذه المرحله؟ من وجهه نظري الحقيقه انا عندما اتخذ قرار في تأييد شخص من آخر يكون هناك مجموعة من العناصر الحاكمة للمقارنة والتفضيل. والحقيقة أنا شفت إني المشير عبد الفتاح السيسي واستمعت إلى الأستاذ حمدين صباح. من واقع التاريخ ومن واقع المواقع ومن واقع فكرة إدارة الدولة. إدارة الدولة ليست هي إدارة محافظة أو إدارة حكومة. لأن إدارة الدولة أمر يأتي في قمة الغرب، ويلزم أن يتسم بمؤسسات تؤمن بشخصية المرشح. إذا كان هناك العديد من المؤسسات مثل المؤسسة الإعلامية، مؤسسة القضاء، الحكومة، الجهاز التنفيذي، مساحات كبيرة جدا من الشعب المصري وأي توجه ما في المرشح المشير عبد الفتاح السيسي، هيلزم ان احنا نفهم على طول ان كل الجهات ديت هي اركان الدوله. اذا ما كان الاركان الاساسيه في الدوله تسعى لانها ترى في هذا المرشح انه سيأخذ البلاد الى المنطقه التي نتمناها، فما هو السبيل امامنا سوى ان نقول نحن الحقيقيين الإرادة الشعبية وهو الأنسب له بالفعل. عايزين نسأل حضرتك بقى عن دور مؤسسة عامل الخيرية للانتخابات الرئاسية. هو الحقيقة بالنسبة المؤسسة كعمل اجتماعي خيري هي بتعمل في العمل الاجتماعي الخيري داخل فروعها أولا وآخرا. أما بعد الخروج من العمل الاجتماعي يظل كل هؤلاء جميعا مواطنين مصريين لهم حق الانتخاب، لهم حق التعبير، ولهم حق التأييد. فخارج عمل المؤسسة كعمل اجتماعي وشعبي يتوجه كل هؤلاء لاختيار من يرونه. فداخل المؤسسة أفكار واتجاهات مختلفة، ونحن نسمح للجميع بممارسة الحرية في المساحة التي يرونها. وما هو موقف المؤسسة من دعم المشير السيسي للرئاسة؟ الحقيقة احنا دايما كنا بنركز على فكرة ان المؤسسة بعيدة كل البعد عن منطقة تأييد بن عدم، لكن بنطلب دايما للناس بتوعنا فكرة ان كل انسان له مطلق الحرية في ان هو بإرادته الحرة يختار من يريد.
لان المؤسسه ده مش دورها، مش دور المؤسسه. المؤسسه دورها مش في الشق السياسي، ولكن دورها في العمل الاجتماعي الخارجي. ايه رايك في تقسيم الشعب المصري دلوقتي لجزء اخوان وجزء تبع حمدين صباحي وجزء تبع المشير السيسي؟ فايه راي حضرتك؟ انا رايي ان في النهايه لا اجد على الاطلاق من وراء هذه الفكره شعب يطلق عليه الشعب المصري، لان تلك فكره شيطانيه، لانها تمزق في صميم عصب الدوله المصريه، وهذه الافكار افكار مستورده من الخارج وتسعى لتفتيت وضرب مصر في العمق وفي الصميم. يلزم علينا جميعا ان يكون شعارنا جميعا هو مصر، مصر الكبيره، مصر التي نتمناها قد حلت فيها جميع المشكلات وزالت فيها الفوارق بين الطرق. هي مصر دلوقتي بتعدي بفتره فيها حرب اهليه، وفتره فيها يعني المشاكل ما بقتش بين المسلمين والمسيحيين، المشاكل بقت المسلمين والاخوانيين. ايه راي حضرتك في المشاكل؟ الحقيقه ان مصر لم تصل الى منطقه حرب اهليه ولن يكون باذن الله. هذا في البدايه، لان تلك البلاد مؤيده من قبل الله سبحانه وتعالى اولا واخيرا. ومهما كانت التوجهات والايديولوجيات المختلفه، الا ان الناس في النهايه ينظرون الى انفسهم على انهم مصريون جميعا، وانهم مهما كانت الاختلافات الايديولوجيه وهم جميعا رغم هذا التباين يتمنون مصر الافضل غدا. من اجل هذا لا احدث ولا اتعاون مع من يسعون الى فكره التفرقه والتشتيت والتمزق، لانها فكره شيطانيه في البدايه وفي النهايه. من وجهه نظر حضرتك من الانسب لرئاسه الان؟ من وجهه نظري ان الانسان قد يضحي بوقته، والانسان قد يضحي بجهده، قد يصنع اشياء كثيره، لكن لا يمكن اطلاقا ان هناك فرد يضحي بروحه الا المجاهد الذي يؤمن بقضيته. اليوم ارى ان الظرف يحتاج في البدايه وفي النهايه الى قضيه امن قومي للبلاد، للاخطار التي تحيط بمصر الان من جميع الجهات، شرقا وغربا وشمالا وجنوبا. الامر يستوجب الان وحده الصف ما بين الجيش والشعب، وارى ان الجيش في اراده حقيقيه لحمايه الشعب، والشعب سيقول كلمته اليوم ونحترم كلمه الشعب. ايه رأي حضرتك لمنظومة الإعلام المصري في الفترة القادمة؟ الحقيقة أنا من الناس اللي بتأيد إن يكون عندنا ميثاق إعلامي. هذا الميثاق يحدد الالتزامات والواجبات ومساحة الفكر والإبداع والابتكار لدى القنوات الإعلامية. أما أن الأمور تدار بفلسفة الإعلاء والإخفاق فهذا أمر جد خطير، لأن الإعلام يعتبر هو بمثابة المنارة الفكرية التي تصل إلى كل منزل، وجميع المواطنين يجلسون أمام شاشات التلفزيون الآن لكي يستمعوا إلى الحوارات الفكرية والأفكار التي يتم الاستماع إليها، نتحكم إلى حد كبير في ما يزرع داخل العقول وتحديد الاتجاهات. يلزم أن تكون الرسالة رسالة سامية مبنية على المبادئ والمواثيق الدولية، وأن تكون المهنية على أرفع ما تكون في الحيادية. هذا هو الذي سيحدد شكل مصر الجديد. وهل حضرتك شايف ان الاعلام اختلف دلوقتي عن ثوره 25 يناير؟ الحقيقه انا يعني لاحظت وراقبت ان للاسف الشديد ان الناس تتغير وتتلون حسب مقتضى الحال، وهذا ان دل انما يدل على ان الناس يعملون من اجل تحقيق المصالح اولا واخيرا، اما المبادئ فتاتي في المنطقه الاخيره. وايه رسالة حضرتك اللي بتوجهها للرئيس القادم؟ أنا بوجه للرئيس القادم رسالة بقول له فيها واتقوا الله يعلمكم الله.
فالتقوى الأولى حتى يبصره المولى عز وجل بحقائق الأمور ويستطيع أن يحسب الأمر فيما يعمل. النقطة الثانية البطانة ثم البطانة ثم البطانة. فالبطانة هي من نجاح الحاجة إذا كانت صالحة، أما البطانة السيئة فهي لابد وإن طال الأمد تقصر بالحاجة. من هنا وشرط الاختيار ومعايير الاختيار هي معايير بالضرورة الأولى لابد أن تكون على المستوى الدولي والمستوى العالمي. بالنسبة بقى لشعور حضرتك للفترة اللي بتمر بيها مصر دلوقتي واليوم النهارده، يعني يومين بيحددوا مصير مصر. الحقيقة النهارده أنا يعني بشعر إن إحنا فعلا بنقترب كثيرا جدا من بداية عصر جديد نتمنى أن تسوده العدالة والمساواة وإعطاء الحقوق ومعرفة الواجبات. من هنا أرى وأناشد كل المثقفين في كل مكان أنه آن الأوان بأنه يأتي الدور عليه وعليكم فكرة تثقيف الشعب المصري حتى يتحول من منطقة الصراعات ومنطقة الاختلافات الجوهرية إلى منطقة الاتحاد والتعاون نحو الإنتاج، لأنه لا سبيل للنهوض بمصر إلا من خلال الإنتاج، والأساس في الإنتاج هو العلم، لأن العلم هو قاطرة التنمية. معانا مداخلة دلوقتي الأستاذ عماد إبراهيم، أهلا بحضرتك. ألو أستاذ عماد. أيوه أستاذ عماد، أهلا بحضرتك. عليكم السلام، ازي حضرتك؟ حضرتك ايه رأيك دلوقتي في الظروف اللي بتمر بيها مصر؟ هل حضرتك نزلت أدليت بصوتك في الانتخابات ولا لسه؟ تمام. أستاذ عماد، أنت إيه تعليقك على إقبال الناخبين على اللجان الآن؟ ايه رأي حضرتك؟ ايه رأي حضرتك في الناس المنقطعين دلوقتي؟ لا هم مش شرط يكونوا إرهابيين يعني عشان هم منقطعين، بس في ناس منقطعين معترضين. طب انت شايف يا استاذ عماد يعني درجه التفاؤل والامل عند الناس بالمستقبل شايفينها ازاي؟ نعم. طب وايه الرساله اللي حضرتك بتوجهها بقى للرئيس القادم؟ شكرا يا استاذ عماد. شكرا حضرتك. السلام عليكم. ونرجع تاني لضيفنا الاستاذ عادل عامر. ايه بقى راي حضرتك دلوقتي او ايه الرساله اللي حضرتك بتوجهها للشعب المصري؟ الحقيقه دلوقتي انا بوجه الشعب المصري رساله بقول له لازم يتحرك الان نحو صناديق الاقتراع ويبذل صوته علشان يوصل رساله كبيره جدا للعالم كله ان احنا فعلا شعب يستحق ان يكون في الصدر. هذه هي الرساله الاولى. ثم الرساله الثانيه بقول للشعب المصري علينا ان نتعلم ثقافه فن الحوار من اجل اعاده بناء مصر الحديثه. النقطه الثالثه ان يكون الامر
الواضح لدينا شعار الإنتاج في المرحلة القادمة. كل إنسان في مكانه يتقن عمله ويعلم تمام العلم أن الله يراقبه وأنه يصنع هذا من أجل أن تكون مصر أعظم دولة من دول العالم. في البرازيل تحققت المعجزة، وفي فنلندا تحققت المعجزة، في كوريا الجنوبية تحققت المعجزة. المصريون في قلب الحضارة الغربية، فلسنا أقل من كل هؤلاء، وبالعلم استطاعوا أن يكونوا. علينا أن ندرس كل هذه التجارب العالمية وأن نقدم النموذج المصري في المرحلة القادمة. ولدي أمل كبير في الشعب المصري، أنه شعب التحديات، شعب استطاع أن يجتاز كل الأزمات، والتاريخ يعني أفضل من يقول كلمته في الشعب المصري. هنطلع فاصل، استنونا بعد الفاصل ونرجع تاني. قاعدين ان يعني ما يصحش اطلاقا ان احنا يجي الوقت اللي البلد تنادي علينا فيه وتقول انا محتاجه واحنا نتخاذل عن تلبيه النداء. طيب باي شكل احنا هنكلم البلد ونكلم المسؤولين اللي بيحكمونا بعد كده. احنا علينا واجب ان احنا ننزل النهارده علشان بكره احنا نقدر تبقى علينا مفتوحه على المسؤولين ونقدر نحاسبهم. لكن التخاذل بيحرمني من ان انا اقدر افتح عينيا واقدر احاسب المسؤولين. واللي مش هينزل النهارده هيندم. واللي مش هينزل النهارده فعلا هيندم ندم كبير جدا ومش هيلحقها تاني. معانا مداخله تليفونيه. استاذه حنان، ازي حضرتك يا استاذه حنان؟ ازي حضرتك؟ عايزين نعرف ايه رأي حضرتك النهارده، يعني النهارده اكيد طبعا يوم جميل وكل الناس مبسوطين، يعني فايه رأي حضرتك؟ بقول لحضرتك ايه رأيك في اليوم النهارده؟ بتقولي ايه حضرتك اللي مش مقتنع واللي مش هينزل يدي صوته؟ حضرتك شايفه ايه اللي يصلح دلوقتي الفتره اللي احنا فيها في مصر؟ طب حضرتك شايفه بقى بعد كل الكلام ده ان شعب مصر دلوقتي مؤهل للديمقراطيه ولا لسه محتاج فتره كبيره؟ هي الفكره مش فكره ايمان، هي فكره تعود الناس ازاي بتتعامل مع بعض. يعني الموضوع محتاج ممارسه، محتاج وقت كبير قوي. فانت شايفه ان دلوقتي نقدر نقول للشعب انت خلاص بقيت شعب ديمقراطي ونمشيه بمزاجه؟ طيب انت يعني حضرتك شايفه ان المرحله اللي احنا فيها ديت ممكن ازاي يحدث هذا الانسجام المجتمعي اللي يدينا نقله الى مصر الحديثه؟